نشرب حاجة ونسمع حبيبتك. يلا يا دف، أول ما البنت تقول لك أنت زي أخويا على طول تقول لها عرفيني بأمك. يا سلام، صح، ما تبقى زي أمي عادي. أديك ابتديت تفهم. تيجي ماسك البنت قدام أمها وسكعها بالقلم على وشها وتقول لها بنتك يا هانم دايرة على حل شعرها، وأنا زي أخوها لا مؤاخذة وما ناش خرنج. سلام يا رايق، وانت رايق وكده اطلع من دايرة انت زي اخويا فارس. ده انت هتطلع من حياتك كلها، هتطلع من كل الدوائر. يا عم الرايق، انا عايز ادخل في الدوائر تطلعني. انا معرفش الحريم دي عايزة ايه، ابقى حنين معاهم يقولوا ده راجل سهل قوي. وماله السهل؟